بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا هداة مهتدين. أما بعد، يقدم مركز المسلم الجديد في بريدة عدة مناشط: تصحيح العقيدة، تعليم المسلمين الجدد، دعوة غير المسلمين، برامج تدريبية، برامج دعوية عبر اليوتيوب والفيسبوك، توزيع سيديات وكتب تعليمية ودعوية، وتقديم وجبات مجانية. مركز المسلم الجديد، نحتويهم، نعلمهم، نؤهلهم، يدعون ذويهم لك ولوالديك. انت عيوني وبسمتي، حبك شعاع بموجتي، والشعر من حبك